Guys، كي دايرين؟ I hope you're doing well ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كيف ما قريتو في العنوان، اليوم غادي تعرفوا الحقيقة الكاملة على China. في هذا الفيديو غادي نقول لكم الحقيقة والخيال، شنو الناس سامعه على الشينوا ولا شنو الكذبات اللي بعض الناس كيقولوا على الشينوا وشنو الحقيقه. So هاد الفيديو غادي يكون real بزاف، يعني غادي نقول لكم داكشي اللي كاين بلا حتى شي زعما بلا صباغه، yeah، بلا صباغه، تعرفوا داكشي اللي كاين بالضبط بحكم انني عشت هنا 3 سنين. يلا نبداو بالفيديو، ما نطولش عليكم. اول حاجة متداوله واللي معروفة بزاف وكلشي تقريبا كيقولها هي ان الصين رخيصة بزاف. واش هادشي حقيقة ولا كذوب؟ هادشي كذوب. بلاتي نشرح لكم، بلاتي، حتى انا كنقول الشينوا رخيصه، ولكن كاين واحد الحاجة اللي نتوما ما عارفينهاش: الشينوا ماشي كاملة رخيصه. كيطلعوا لي بزاف ديال الفيديوهات في انستغرام، les reels ديال بعض les agences اللي كيطلق فيديو كيقول لك غنصيفطك للصين فابور، وغتقرا فابور، وغتعيش فابور، وغتاكل فابور، وغتخرج فابور، وغتلبس فابور، وغدير فابور فابور. What the hell؟ ما كايناش هاد القضية ديال دفعوا معانا غادي نديوكم الشينوا for free وغادي تعيشوا free ولا. ما كاينش هادشي، ما كاينش هادشي، لان راه كاين ناس كيتيقوا هادشي و vraiment كيمشيو يهضروا مع هاد les agences، في الاخر كيجيو كيتصدموا. Donc هادشي راه ما كاينش. فعلا كاين منح، كاينه agence اللي تقدر تجيبك تقرا وتسكن فابور، ولكن ما كاين حتى شي agence اللي غادي زعما تجيب لك واحد المنحة اللي تخلص فيها بالشهر وانت كتقرا bachelor ب l'anglais. ما كايناش هذه في العالم. تقدر تكون master okay، ولكن bachelor، واحد يلاه شاد الباك يقول لك نجيب لك الخلصة وداك، الا كانت تقولوها لي، حيت انا راه ما عمري شفت هاد ال case وما عمري سمعتها. الا كانت وانا اللي ما عارفاش قولوها لي في ال commentaire. المهم هاد القضية راه ما كايناش. زائد الناس اللي كيقولوا باللي الصين رخيصة وغادي تعيش زعما ارخص من المغرب، بغيت نعرف، تكتبوا لي في les commentaires شحال كتخسروا في شهر، يعني في شهر واحد شحال كتخسروا، لان انا بالنسبة ليا الصين ماشي كاملة رخيصه. كاين مدن رخاص وكاين مدن غاليين. مثلا غنقول لك انا كنعيش في تشينداو وغيجيب لي واحد كيعيش في نانشان. واحد في نانشان غادي يقول لك انا كنخسر 1000 كواي و peace and love، like عايش الحياة والشينوا بالنسبة ليا رخيصه. وغتجي تسولني انا غنقول لك لا، راه الحياة بالنسبة ليك تجيني الصراحة غاليه، ما زعما 1000 كواي ما غاديش تكفيني. وفعلا 1000 كواي انا ما كتكفينيش، ديما كنقولها لكم، 1000 كواي ما كتكفينيش. الناس اللي ساكنين في تشينداو وكيصرفوا 1000 كواي في الشهر، comment قول لي زعما كيفاش كديروا ليها، حيت انا بصح كنسولكم، راه بصح باغا نعرف، حيت انا راه ما كتكفينيش 1000 كواي نهائيا. 1000 كواي اللي غيسول هي 1500 درهم. انا ما كتكفينيش، ما عرفتش حيت انا بنت كنصرف بزاف ولا شنو. المهم نتوما قولوا لي. بغيت نوضح لكم هي ان China بصح رخيصه. علاش؟ التنقل رخيص بزاف مقارنة مع المغرب، يعني كاين مترو، كاين الباص، كاين بيكالات، فين ما مشيتي غتلقى بيكالات غير بجوج كواي، بكواي غادي تمشي بهم فين ما بغيتي وترجعهم لبلاصتهم. و كاين ديدي، ديدي كتعتبر اغلى وسيله، ولكن راه حتى هو رخيص. زائد شنو؟ زائد الا كان عندك موتور، الموتور هنا راه ما غاليينش بزاف، donc تقدر تشري موتور ديالك كيف ما دايرة انا، كيوفر بزاف ديال الفلوس ديال المركوب وتمشي. هذه حاجة رخيصه. الماكلة اللي كتختلف، مثلا حنا في المدينة ديالنا مقارنة مع تشينداو وشانغهاي، انا بالنسبة لي الماكلة هنا رخيصه. كاين لانجو لاميان، واخا لانجو لاميان كيكون في كاع المدن وكيكون رخيص، كتعتبر ارخص حاجة تقدر تمشي تاكلها à part street food. تقدر يكون حتى في شانغهاي، ما جربتش في شانغهاي، ولكن يكون رخيص. ولكن طبيعة الحال الانسان ما غاديش يبقى ديما كياكل لانجو لاميان، ما غيكونش ديما كيطيب، donc ضروري شي مرات كيتجبر انه يخرج ياكل برا. فراه هذيك تجبر باش انك تاكل برا. كاين اختلاف ما بين مدينة ومدينه، يعني الناس اللي كيمشيو للمدن الكبيرة بحال شانغهاي، غوانجو، شنجن، داكشي، دوك المدن اللي كيكونوا فيهم ال touristes ومبلبله وندوره الحركة تما، راه كيكونوا غاليين مقارنة مع المدن اللي ما فهمتي لي صغار. مثلا تشينداو انا بالنسبة لي هي مدينة سياحية كيجيو ليها بزاف وزوينه وكل شيء، ولكن سافرت المدن ما احسن وبان ليا بلي راه تشينداو رخيصه. Donc انا هادشي اللي كنقول عن تجربه، لان مشيت لتشونشين، تشانشا، شانغهاي، مشيت لشنجن، مشيت لتشيندو، مشيت لهونغ كونغ، مشيت لبزاف د المدن. وصرفت فيهم تما. وكاين شي مدن اللي راني جلست فيهم، مثلا شنجن وتشندو وتشونشين، راه جلست فيهم 12 يوم، كل مدينة تقريبا جلست فيها شي 12 يوم، 10 ايام. donc راه تقريبا عشت واحد المدة وصرفت فيها. donc بان ليا باللي هنا تشينداو مقارنة مع هاد المدن هادو كتعتبر رخيصه. وبما اننا هضرنا على ال prices، غندوزو للحاجة الثانية اللي متداوله، وهذه عالميا، ماشي غير الناس اللي مهتمين ب China. كلشي كيقول باللي ال products ولا المنتوجات اللي كاينين في China هما واحد الحوايج اللي fake. غير كيشوف شي مغربي كيشوف مثلا شي تيشيرت كيلقى made in China كيحطو، كيقول اويلي السلعة الشين واحد عليا. معروفة ان اي حاجة made in China معروفة انها fake، ولكن راه العكس تماما. هنا في الشينوا كيف ما كاين شي حوايج fake، كاين حوايج original وحسن من بزاف ال brands. مثلا كي جاكم شعري؟ قول لي كي جاكم شعري. ماشي كنسولكم حيت حمقى، حيت نقول لكم واحد الحاجه، واحد ال secret. شعري دابا صايبتو بواحد la machine اللي مشهوره، ما نقولش سميه، ولكن بواحد السوشوار ولا واحد ال plaque اللي مشهورة بزاف، معروفه، هي brand عالميه. و انا ما مصايباش بهذيك داك الشيشوار، ما مصاوباش بالاصلي، مصاوبه بال fake. وتخيلوا ان ما كاين حتى شي فرق، لان مشيت للمحل ديال، يعني مشيت دخلت المحل ديال ال brand وجربت ال original وجربت ال fake وما لقيت حتى شي فرق. الفرق الوحيد اللي كاين هي ان ال fake ما مكتوبش فيها السمية ديال ال brand، ما مطبوعاش عليها السمية ديال ال brand فقط. يعني imagine ان راه هذه راه fake، راه high copy، وصايبات ليا بنفس الطريقة ديال ال brand. شناهو فاش كيديروا شي تقليد، راه كيديروا شي تقليد ناضي، فهمتي؟ كيديروا شي تقليد اللي راه ما يبانش ليك الفرق، غير اختلاف في الاسعار. وهذيك brand بحال قلتي كتشري انت ال brand، فهمتي؟ بحال كنخلصوا ال brand، بحال الايفون مثلا. الحاجات اللي تقدر تقول عليهم مثلا رخاصين وتقول qualité ماشي مزيانه، هم الحاجات اللي كيتباعوا في التطبيقات، مثلا بيندودو، طاباو، علي بابا. هادو كتلقى مثلا تيشيرت كيبان لك واعر، كتلقاه داير ب 10 دراهم. كتجيب داك التيشيرت كتلقى الشكل هو الشكل، داكشي هو، ولكن ال material ديالو كيكون خايب. ولكن كاين شي حوايج عاوتاني نيت في هاد الطابا بالضبط كيكونوا يعني بثمن رخيص ولكن ال qualité ديالهم زوينه. مثلا هاد التريكو اللي انا لابسه، قولي لي كي جاكم؟ شوفوا في هاد الفتحة من هنا. المهم داكشي زعما classe وكذا. هاد التريكو اللي انا لابسه بشحال شريته؟ قال شريته بشي 80 كواي ولا 70 كواي، ما عقلتش. المهم صوروه وشوفوا بشحال يطلع لكم في طابا. المهم شريته بشي 70 ولا 80 كواي، و جايبه كنقول يقدر يصدق يقدر ما يصدق، ولكن ملي لبستو وال qualité ديالو داكشي طلعت زوينه. يعني هاد الثوب، هاد الدونتيل ولا ما عرفتش كتسميوه، ما كيتكش زعما ما كيحرقش في اللحم، وال design ديالو زوين كيف ما شفتوا في التصوير. donc الهضرة اللي كنسمعوا على ان اي حاجة من China fake، اي حاجة من China خايبه، راه ما كايناش. ال AirPods هادو اللي كتشوفوا ديال ابل، ناري تكونيكطاو. المهم ديال ابل، هانتوما ديال ابل، فيهم داك ال cancellation ديال ال noise. عرفتوا الابل، اللي عندهم راه غيفهموا واش كنقصد. فاش كديروا كتكنسلي الصداع، ما كتبقاش تسمعوا. فاش كتضرب جوج ضربات هنايا كتقلب الموسيقى، ولا بركتي هكا كيحبس كاع، ولا هضرتي كيحبس، ولا تقدر تحيد داك ال mode ال cancellation. وفاش ما كان التليفون كتصور به باش نوريكم، والتليفون تقدر تسميهم بسميتك وداك الشيء. literally high copy نفسه، ولكن هادو راه ماشي original، هادو fake ماشي original، والثمن ديالهم داير ب 100 كواي. تخيل ال original، انا كانوا عندي ال original ب 1900 كواي، اللي هي ما عرفتش شحال بالدرهم، ما عرفتش. مهم وحولوا انتوما، ما في les montants. وهادو ب 100 كواي اللي هي 150 درهم. تخيلوا ما كاين حتى شي فرق، الصوت ناضي، كنكنسلي ال noise، كنبدل المزيكا غير منهم، نفس الشيء. ما عرفتش شنو ال difference، علاش هادو رخاص بزاف وهادوك غاليين، بحال قلتي كتشري ال brand. الفرق هي ان هذا ما مكتوباش فيهم، like فيهمش العلامة ديال ابل اصلا، وقيلا ما فيهمش. هادوك اللي كانوا عندي ما فيهمش علامه. المهم ما شريتهمش من ابل store، شريتهم من محل في الشينوا كاين في فين؟ في شنجن. تخيلوا في شنجن غتلقى ال high copy ديال اي حاجه، ديال الدرونات، ديال الميك اب، ديال ال products الشعر، ديال اللباس، ديال الساعات. هذه original. المهم ديال الساعات، كنفليكسي. المهم ديال الساعات، ديال اي حاجة غتلقى high copy ديالها، ما كاينش الفرق. دابا انا اللي جبت لكم هادو. الا جبت لكم هادو وجبت لكم ال original، والله ما تعرفوا الفرق، ما يمكنش تعرفوا، حيت انا راه كان عندي ال original اصلا، قارنتها مع واحد الدري عنده ال original، same thing. يعني شناهو فاش كيصايبوا شي حاجة اللي fake، اللي كنقولوا حنا راه fake، راه فوتوكوبي، راه ما تعرفش الفرق. جيب لي شي محل في المغرب عنده AirPods بحال هذه، فيها داك ال cancellation noise وداك الشيء كامل، وتقدر تكتب سميتك وداك الشيء، ويبيعها لك بهذا الثمن هذا 100 درهم، والله ما تلقاه. داكشي علاش من هاد المنبر هذا، الا بغيتو هاد ال AirPods هادو، اللي بغى نصيفط ليه للمغرب هاد ال AirPods، ولكن راكم غادي تخلصوا الشحن وداك الشيء. المهم اللي بغى ندير مع هاد ال business هذا يقولها ليا. حاجة اخرى هي الماكله، هذه راه عالميا حتى هي. كيقول لك شنو كياكلوا؟ سراق زيت، كياكلوا عقارب، كياكلوا. بغيت نقول لكم بلي شناوه حتى هما راه كيعيفوا من هذا الشيء، راه كاين شناوه اللي كيعيفوا من هذا الشيء. وهاد النوع د الناس اللي كياكلوا العقارب والديدان والحجار ما عرفتش، كياكلوا الكلاب والقطوط، كيكونوا غالبا من دوك الجبال، دوك النواحي، لان راه شي عندهم النواحي وعندهم الدواور ديالهم، كيكونوا فيهم دوك الناس اللي قدامين. انا راه غير في العيد اللي فات راه كنت حطيت لكم vlog، مشينا لواحد المنطقة فين نشريو الحولي، راه الناس تما ما كيهضروش اصلا، ما كيهضروش بالشينويه، كي عندهم واحد اللغة بوحدهم كيفهموها، لان كانت معنا شينويه وجا كيدوي معاه ديك الراجل الكبير وما كتفهموش، كتقول لنا 听不懂، اش كيقول، ما فهماتوش. donc هذوك النوع ديال الناس اللي كيكونوا باقي كياكلوا، مثلا لقاو قطة ياكلوها، يلقاو الكلب ياكلوا الحناش. اما الناس شناهو like اللي في ال center وداكشي، راه تا هما كيعيفوا داكشي. وخير دليل، واحد المرة راه كنت دايرة لكم نيت vlog، الناس القدام اللي كيتفرجوا فيا يعرفوه، كنت مشيت انا وحمزة وايه وواحد الدري اخر، كنا مشينا لتشينداو، وحمزة كان باغي يجرب العقارب، وفاش كان كياكل العقارب، غير رجعوا لداك ال vlog راه غادي تلقاوه، كياكل العقارب، كيدوزو شناوه، ها اللي كيصوروا، ها اللي كيدير ew، ها اللي ما عرفت شنو، فهمتي، كيتشوكاو. حتى هما راه كيبغيو ياكلوا مثلا نودلز بشي طريقه، كيبغيو ياكلوا اللحم، ستيك، باستا، بيتزا، برجر، كياكلوا هادشي كامل، فهمتوا. ولكن ما تقولها مثلا رجلين الدجاج، رجلين الحولي، راه غادي تقول لك ew، لا. donc ما تعمموش. ما عرفتش شكون اللي خرج الفكرة ديال ان شناهو كياكلوا القطوط والكلاب، حيت دابا باقي كيطلعوا لي شناهو كيطروليو على هاد ال plan، like كيدير شي فيديو زعما when they ask you like do you eat cats وداك الشيء، وانت كدير داك ال reaction، فهمتوا، شي فيديوز بحال هكا. في هذا الفيديو قلت لكم الحقيقة والخيال، ولا الحقيقة وشنو الناس كيتخيلوا على الشينوا. حاولت نقول لكم اهم الحوايج اللي زعما معترف بهم ولا اللي متداوله، اللي كلشي كيقولها وكلشي كيروج ليها، ولكن هي حاجات خاطئه 100%. ف كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ولا بغيتو ندير لكم part 2 قولوها ليا، خليوها لي في الكومونتيرات، وخليو لي الافكار ديالكم الا بغيتو تشوفوا فيديوهات جديده. كان هذا الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام الا احتاجيتوا اي حاجه، تيك توك كنزل فيه شويه، عندك شي انستغرام، تيك توك، ماشي ضروري تدخلوا عندي التيك توك. anyways صافي، هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف، كنبغيكم بزاف، bye bye.